اقل من ساعة ونص. شكون قال مستحيل؟ قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا j'aime وت enregistrer يو la vidéo. اول حاجة نبداو بها la crème pâtissière. نخلطوا البيض، السكر، المايزينا، شوية من الحليب. كي يتجانسوا نضيفوا لهم واش بقى من الحليب، نرجعوا كلش فوق النار. كي يغلي نحسبوا له دقيقة ونحيوه. نضيفوا له مغرف زبده، la vanille، وانا كانت عندي la pâte de noisettes زدت مغرف، تقدروا ما ديروهاش. نديرو في طبسي كبير ونغطيوه au contact ونخليوه حتى يبرد. ودوكا نروحوا la pâte، وين استعملت pâte à filo في بلاصة pâte feuilletée. ذوبت الزبدة وقعدت ندير الطبقات. شوفوا كيفاش كنت نلصقهم مليح، وبين كل ثلاث طبقات كنت نرش سكر ناعم. واستعملت 10 ورقات. الورقة الاخيرة ما دهنتهاش من الفوق بالزبده، نحيو الزوائد وقسمتهم الى مستطيلات العرض تاعهم 14 سنتيمتر. ومن بعد في كل مستطيل قسمت كل 5 سنتيمتر، معناتها ولاو عندنا مستطيلات 14 5 سنتيمتر. ستفتهم في السنيوه، درت لهم من الفوق ورق الطهي وسنيوات واحد اخرين باش ما يتنفخوش. كي جازو ربع ساعة نحيت السنيوات وشعلت لهم من الاعلى.